بس بعد الغدر اللي شفته من سراج ما كانش فيه قدامي غير حل واحد، ان انا ارجع الورق لطارق عشان اخلصك واخلص انا كمان. والحمد لله انها جت على قد كده. انت طول عمرك يا فتحي اللي مدور الليله، وانا واثق انك اتصرفت صح. ايوه بس احنا كده ضاعت علينا ملايين يا ماهر، فلوس كتير عشمنا نفسنا بيها، كنا نظبط بيها حياتنا. والملايين دي تسوى ايه قدام حياتنا يا اكرم؟ ها؟ تمام. وانت فكرك باللي عملته ده سراج هيسيبنا في حالنا؟ بقينا في امان احنا كده خلاص؟ هو ده يا فتحي. سراج هيتجنن. سراج احنا طول عمرنا ماشيين معاه دغري. بس هو اللي بدأ بالغدر. عشان كده انا مش عايز اي حد فيكم يتدخل في الموضوع ده. ده موضوع بيني وبينه. وانا قلتها له البادي اظلم، ولو اتجنن هيدفع تمن جنانه ده من دمه. ملناش دعوه ازاي يا فتحي، احنا معاكوا في ظهرك وعلى المر قبل الحلوه كمان. طول عمرك ابو الرجاله يا عدوي، وانا عارف لو احتجت لحد فيكو عمره ما هيتاخر عليا. بس من هنا لغايه ما ده يحصل مش عايز اي حد فيكو يتدخل خالص، وكل واحد يشوف طريقه ويمشي في السليم. امسك عدوي، خد دول. ايه دول يا فتحي؟ دول 50,000 جنيه تعويض عن العمليه اللي فاتت. طب وانت ذنبك ايه تشيل الليله؟ يا عم امسكهم بس ومالكش دعوه. عايزك تفتح لك مشروع، هات لك تاكس، افتح لك محل، اي حاجه تسترزق منه. وابعد بقى عن الطريق بتاع الخطر والقرف ده. الله ما عارف اقول لك يا صاحبي. طيب احنا اخوات يا جدع. وانت تربو زيهم. انا معايا فتح فلوس وبزياده. امسك يا تربو، البحر يحب الزياده. امسك، انت داخل على جواز وسفر والامر ما يسلمش. لا باين فيها جواز ولا سفر يا فتحي. اوعى يا تربو، انت لازم تتجوز وتسافر وبعدين عيش حياتك شويه يا اخي. انت مش كنت بتقولي كده؟ وبعدين ليلى السعيد بنت جدعه واصيله وبتحبك، وبعدين لو لفت الدنيا دي بحالها مش هتلاقي واحد زيك. ربنا يعمل اللي في الخير يا فتحي. يا رب. اما انت بقى يا عم اكرم فان شاء الله افتح لك مشروع مكتب الكمبيوتر اللي كان نفسك فيه، وبكده ابقى خلصت ذمتي منكم انتوا كلكم. انت افتكرتنا كلنا ونسيت نفسك يا فتحي. طب وانت هتعمل ايه؟ انا عارف سكتي كويس. انا خلاص هسيب السكه الشمال دي خالص وهتجوز كارما اللي بحبها، وبالقرشين اللي معايا هشوف لي مركز صيانه عربيات افتحه واسترزق منه بالحلال. والله يا فتحي ده بقى عين العقل. من فتقه دي متاه، واحنا رجاله تهنا كتير، نفسنا نعيش زي بقية الناس بقى في النور وننسى الماضي. بس يا رب الماضي بقى هو اللي ينسانا.